Good morning, my dear pupils. How are you? I hope you are okay. I'm very happy to be with you. This is the first course dealing with the second unit in your educational program. It is about vocabulary. أنا راح نهضر بالعربية باش هكذا تفهموا لأن الهدف تاعنا هو حصولكم على نقاط مشرفة والنجاح في البكالوريا إن شاء الله. بديت بالوحدة الثانية لأنها مشتركة ما بين التلاميذ either scientific or literary stream. هكذا باش نكون عادل مع جميع التلاميذ in order to be fair with my dear pupils. أنا راح نقرأ لكم vocabulary the words related to the second unit. الكوتن جينز نيفر بروسبر، ولازم هذه المصطلحات والتعريف المتعلقة بالوحدة الثانية تحفظوهم وتديروهم في بالكم وفي راسكم. لماذا؟ لأنكم تحققهم وين؟ في فهم النصوص وفي تحرير الفقرات، وخاصة الأغلبية منكم راح تشكي وتعاني وتقول أنا ما نقدرش ندير ليكسبريسيون إكريت وما نعرفش. لازم تنحي هذه الفكرة من راسك بعدما تتحصل على الكلمات هذوما المهمة جدا فيما يخص الوحدة الثانية. واش لازم عليك دير؟ لازم تفرج لا فيديو بلوزير فوا مرارا وتراجع دروسك تكرارا، وخاصة المراجعة is the basic of your success، هي أساس النجاح. نتمنى الرسالة لحقت لكم. Shall we start my dear pupils؟ نبدأ إن شاء الله. Shine your eyes, open your ears, concentrate with your mind with sweet smile. Unit 2. لو تيتر تاعها العنوان تاعها الكوتن جينز نيفر بروسبر. أنا راح نشرحوا العنوان هذا الوحدة وعلى واش تدور هذه الوحدة. تدور على ethics in business. الموضوع تاعها التوبيك تاعها ethics in business، معناه الأخلاق في التجارة. fighting fraud and corruption، مكافحة الاحتيال وكذلك الفساد. نروحوا نشرحوا العنوان تاع الوحدة. أولا نبدأ بهذا بروسبر. السينونيم تاع بروسبر هو develop progress وgrow، يعني النمو التقدم الازدهار وشفاو عليهم منذوكا. عندك تروا سينونيم تاع بروسبر. نروحوا نشرحوا دوكا لو تيتر تاع الوحدة. عنوان الوحدة هو الكوتن جينز نيفر بروسبر. ما معنى ذلك؟ هو English proverb are things or money obtained. معناه هذا يعني مثل إنجليزي الذي يعني are things or money، معناه الأشياء، وكذلك money الأموال، إصوردين يعني obtained acquired المحصل عليها in illegal or unethical way، يعني الأموال معناها الأشياء والأموال محصلة عليها بطريقة غير شرعية ولا أخلاقية. شفاو على لي مو هذوما؟ تخلي الإنسان make a person never develop or succeed. تخلي الإنسان هذا اللي يتحصل على الأموال ولا الأشياء بطريقة غير شرعية تخليه جامي يديفلوبي ولا ينجح. سينونيم تاع بروسبر ثاني صافي زدنا أنا في 4 لي سينونيم. معناه بالعربية نقولوا المال الحرام لا يدوم، ولا مال الحرام يروح فضلان. هذا اونتر بارونتيز. بروسبر سينونيم تاع بروسبر هو develop progress grow. اللي درناه زدنا واحد اخر اللي هو succeed. اش فعليهم من دوكا؟ نزيدو promote evolve increase flourish advance. هذوما لازم ديرهم كاع في بالك ولازم تحفظوهم باسكو تحققوهم وبلوطار في لي زيكسبريسيون اكريت وفي فهم النصوص كما قلت لكم قبيله. Now we move to the topic. انا راح نشوفوا الموضوع تاع الوحده هذه بعد ما شرحنا العنوان تاعها. دوكا انا رايحين للموضوع ethics in business. معناه الوحده انا رايحين نهضروا على ethics in business fighting fraud and corruption، محاربه الاحتيال والفساد. نبداو ناناليزيو في ethics in business هذه الجمله. اولا لي سينونيم تاع business هما commerce و trade. شفاو عليهم خاصه هذا يمدوه بزاف في لي زيكزام. نروحوا دوكا definition of ethics in business. ما معنى ethics in business؟ is a system of moral ethical principles. معناه هو نظام من القيم والمبادئ الأخلاقية. moral أخلاقي، ethical أخلاقي، المبادئ الأخلاقية. applied in the commercial world، يعني المطبقة في العالم التجاري. احنا قلنا العالم التجاري وليس الرياضي وليس السياسي وليس التعليمي. ما معنى ذلك؟ معناه ethics in business not in
sport or in politics or in teaching. ethics in business الوحدة كاع تدور على business. ولاو الكلمة ethics. ethics معناه noun adjective تاعو ethical. synonyms of ethical كاين moral legal lawful honest. هادو كاع لازم تحفظهم. اون سي جامي في ليكزامان يعطيك ethical بالك انت تلقى lawful بالك تلقى honest صافي. واش عليك لازم تحفظهم كاع. العكس تاع ethical هم unethical immoral illegal unlawful dishonest. كيفاش سمينا UN IM IL UN this they are yes they are prefixes. هذا الدرس تاع لي بريفيكس انا راح نشوفهم ان شاء الله في فيديوهات واحده اخرى ان شاء الله. Now we move to the keywords, the most important keywords. First one we start corruption فساد. العكس تاع anti corruption ضد الفساد. نروحو bribery الرشوة سينونيم تاع bribery. فرويد ولا deception. شوفوا من دوكا الكلمات هذوما لي سينونيم لي زوبوزيت بعد نعطيوكم لي ديفينيسيون خاصة هذوما 4 كتبتهم بلي كولور باسكو لي بلوز امبورطون في لونيتي. counterfeiting التقليد سينونيم تاعو copying imitating forging faking. opposite real origin genuine معناه الأصل. هذا المقلد هذاك الأصل تاعو. تفهمنا؟ child labor استغلال الأطفال معناتها. ما معنى labor؟ سينونيم تاع labor exploitation or work. كلمة واحدة أخرى très important embezzlement اختلاس الأموال money laundering تبييض الأموال nepotism المحسوبية اللي عنده المعرفة يجوز اللي ما عندوش الله غير. tax evasion الهروب من ضرائب واحد ما يخلصش لي زامبو. capital flight تهريب رؤوس الأموال للخارج. piracy القرصنة. spending money on lobbying استعمال المال للضغط يعني التأثير على قرار ما يستعملوا فيه المال. cheating معناه الغش. abuse معناه انتهاك. هذوما الكلمات لازم كاع تعرفهم اون اونغلي باسكو قلت لكم بلي نسحقوهم او بلوتار. وهذوما الكلمات they are called unethical practices يعني افعال لا اخلاقيه ولا unethical behavior سلوكات لا اخلاقيه. واش لازم علينا what must we do؟ خليهم هكذا؟ لا. So it's not right to let them like this. So we must abolish, stop, eradicate, eliminate them. لازم نحبسوهم نقضيو عليهم. معناه نقدروا نديرو اكسبريسيون كريت دوكا. مثلا piracy is one of unethical practices. It is a big problem. اوكي وتكمل بالعقل حتى دير ليكسبريسيون اكريت تاعك. تما بصح بشرط لازم تحفظ هذه الكلمات. تفهمنا؟ Now we move to ethical practices. بعدما هضرنا على السلوكات الأخلاقية وكان راح نهضروا على ethical practices and we can also say behaviors. ما معنى behaviors؟ معناه السلوكات الأخلاقية. Among these ethical practices or behaviors we can find whistle blowing. كشف المخالفات. T is silent letter whistle blowing. كشف المخالفات معناه كي تكون حاجة ماشي مليحة تروح ديكلاريها عند لا بوليس ولا لي جاندرمري. هذه هي معناها whistle blowing معناه ethical practice. Now we move to others. Ethical practices كاين business تجارة probity نزاهة honesty الصدق loyalty tax inspectors معناه مفتشي الضرائب social auditing معناها المراجعة الاجتماعية militating
in anti-corruption society or association. معناها العسكرة والاتحادية في مجتمع أو جمعية وحتى منظمة organization التي تحارب الفساد، يعني ضد الفساد. هذوما وشنو؟ هذوما كما قلنا ethical practices اللي لازم علينا واش نديرو؟ اسكو we stop them كما الآخرين unethical behaviors، اسكو نحبسوهم نقضيو عليهم we abolish or we eradicate them. No, we must encourage them نشجعوهم or apply نطبقوهم obey نطيعوهم follow نتبعوهم. صافي what must we do? We encourage, we follow them, okay? We apply and obey them. Now we move to other words. هذو الكلمات لقيتهم في لي تكست اللي سجلتكم. مثلا to sell باع، العكس تاعو to buy ولا to shop ولا to purchase معناه اشترى. mais le plus important في هذوما هذا to purchase يعني معناه مستوى. اما to buy ولا to shop la plupart les élèves يعرفوه. par contre to purchase شويه كاين لا plupart ما يعرفوش. products معناه المنتوجات، سينونيم تاعو goods مع الاس ماشي good goods. items we can also say merchandise السلع. اوكي merchandise. ندير تعبير شويه نسيي. I don't like مثلا I don't like to purchase the counterfeiting اللي قريناه تقليد المقلده counterfeiting faking imitating okay forging products or goods or items or merchandise. كي تكون عندك الرصيد اللغوي تقدر دير تعبير ما عليك الا تحفظ الكلمات هذو. strict laws معناه قوانين صارمه. stringent laws سينونيم تاع strict معناه stringent يعني قوانين صارمه. مثلا الحكومه لازم تدير قوانين صارمه للقضاء على الفساد مثلا. so the government must make strict laws ولا stringent laws to stop اللي قريناه to abolish to eradicate corruption. تسمى شويه شويه تولي تقدر دير تعبير. advantages الايجابيات advantages convenience synonym positives synonym also benefits تاعهم. disadvantage زدنا له كما قلنا prefix انا راح نشوفوا لي prefix. inconvenience اوكي كي يقول لك advantages العكس تاعو تقدر تلقى هذا تقدر تلقى هذا. تقدر تلقى negatives تقدر تلقى drawbacks وخاصة drawbacks سلبيات هذوما كاع السلبيات العكس تاعهم الايجابيات. وخاصة الاخير هذا drawbacks لا بلوبار لي زيلاب ما يعرفوش. يقدر يطيح لك في ليكزاما what are the drawbacks of counterfeiting products ما هي السلبيات المنتوجات المقلدة or buying counterfeiting products. إذا ما تعرفش هذه drawbacks ما تقدرش تجاوب. اسكو فهمنا؟ جيسبر بيان ان شاء الله تحفظوهم. That's the end of my first part lesson in vocabulary of ethics in business. نهاية الجزء الأول من الدرس المفردات التابع للوحدة الأخلاق في التجارة ethics in business. I hope you have understood everything and appreciated my way of teaching. Please revise your lessons, do your best, believe in yourself, ثق بنفسك ودير اللي عليك وإن شاء الله تنجح بإذن الله تعالى. نقول لكم نتلاقوا في الجزء الثاني. هذا ما هو إلا الجزء الأول في الفوكابولري تاع ethics in business. نلتقي في الجزء الثاني إن شاء الله. سلام.